المغرب خير منا هذوك parce que les gens travaillent. صح، ال Cap-Vert 600 هذوك habitants. الناس تخدم رضوان، الناس يخدموا ماشي راقدين. قال حنا لازم نلحقوهم ونفوتوهم. هاد الناس les gens travaillent. حتى ولينا عيينا نشوفوا toujours la même chose. وحنا الشعب علاش هو supporters، علاش مقلقين؟ هم يشوفوا presque les mêmes. كاين 7 ولا 8 ولا مش عارف من 2019 هما يلعبوا. قبل سي علي. ولا من قبل. ماندي من 2015. ومن بعد نشوفوهم كانوا ملاح، c'est bien، ومن بعد rendement طق طق طق، ومن بعد هادو ما كاش الحبطه كاع، ما كاش البديل. il faut qu'il y ait البديل. وقتاش نشوفوا هاد les joueurs اللي جابوهم الدراري هادو؟ parce que هادوما كي يلعبوا، نقولوا prochain match يلعب quelques-uns ونشوفوهم ويلعبوا مليح والجزائر تكاليفيا Coupe du monde. قلت لكم c'est pour nous ça va être une préparation la Coupe du monde. 14 او 16 او 17 toujours les mêmes اللي يلعبوا، كنا نتكلموها من من قبل. السابق. بلي l'équipe.